بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. قلنا في الدرس السابق أنه توجد لدينا عدة أقوال بالتفصيل. القول الأول الذي ذكرناه هو التفصيل بين كون المشتق من مصدر فعله لازم وبين كونه متعديا. مثلا قولنا نائم جالس، هذا مصدر شنو؟ من فعل اللازم. وقولنا ضارب وشارب وآكل، هذا من مصدر فعله متعدي. فإذا كان من لازم فهو حقيقة في الأخص في خصوص المتلبس، يعني ما دام جالسا أو نائما أو قاعدا أو غير ذلك يطلق عليه المشتق حقيقة. أما من انقضى عنه التلبس فيطلق عليه المشتق مجازا. هذا إذا كان لازما. أما إذا كان متعديا كضارب وشارب فهو حقيقة في الأعم، يعني يطلق على المتلبس حقيقة ويطلق على من انقضى عنه التلبس أيضا حقيقة. وهذا التفصيل ذكره صاحب الفصول، رددناه في الدرس السابق بدليلنا الثاني وهو صحة السلب. نقول أما في اللازم فرأيكم مطابق لقولنا أنه موضوع للأخص. أما في المتعدي فأنتم تقولون للأعم، نحن نقول شنو؟ للأخص. ودليلنا على أنه للأخص هو صحة السلب، كما في الضارب. لو كان زيد ضاربا يوم أمس فأستطيع أن أشير إليه اليوم وأقول زيد ليس ضاربا، فصح السلب أو لم يصح السلب؟ صح السلب. إذن كلمة ضارب موضوع للأعم لو للأخص؟ موضوع للأخص وليست للأعم، مع أن كلمة ضارب من فعل متعدي. إذن هذا التفصيل ليس بصحيح. التفصيل الثاني ما نسب إلى الشهيد الثاني، وهو أن نفرق بين مبادئ المشتق التي لها ضد، أي أن الذات كانت متلبسة بصفة من الأوصاف ثم انقضى عنها التلبس وتلبست بضد تلك الصفات. كما لو كانت الذات متلبسة بالنوم ثم انقضى التلبس بالنوم وتلبست بضد النوم وهو اليقظة، فكانت متلبسة بوصف ثم زال الوصف وتلبست بضده، حينئذ يكون المشتق حقيقة في خصوص المتلبس، يعني ما زال متلبسا بالنوم يكون الإطلاق عليه حقيقيا أنه نائم. أما بعد أن زال التلبس بالصفة وصار الاتصاف بضدها فالإطلاق يكون إطلاقا مجازيا.
هاي حالة. والحالة الأخرى لا، أن تتصف الذات بصفة ثم ينقضي اتصافها بتلك الصفة، ولكن لا تتصف بضدها، كما لو كانت ذات زيد متلبسة بالضرب، وبعد أن انتهى الضرب لم تتلبس بشيء. صار فرق بين الحالتين. هناك نائم تلبس بعدين شنو؟ باليقظة. هنا ضارب مجرد انتهى الضرب ولم يتلبس بضده. حينئذ قالوا بالوضع للأعم، أي أن استعماله في الفرد المتلبس يكون حقيقيا، وهكذا استعماله في من انقضى عنه التلبس أيضا يكون حقيقيا. إذا نفرق بين الذات التي انتفى عنها الوصف وتلبست بضده فالوضع للأخر، وبين من انقضى عنها التلبس بصفة ولم تتلبس بغيرها، وهذا موضوع للعام. هذا التفصيل ذكره الشهيد الثاني، جوابه نفس الجواب، أنه في الذات التي تلبست بضدها، بضد الوصف، أنتم توافقون في الرأي، يعني تقولون أن الوضع للأخص ما عندنا اختلاف. أما من انقضى عنه التلبس دون أن يتلبس بوصف آخر فهذا استعمال الوصف فيه ليس حقيقيا، وإنما هو استعمال مجازي. والدليل على ذلك هو صحة السلب. مثلا صفة الضارب، زيد كان متصفا بالضرب ثم انتهى عنه الضرب وإن لم يتلبس بشيء ضد الضرب، مع ذلك نستطيع أن نشير إليه ونقول زيد ليس ضاربا، فيصح سلبه عنه أو لا يصح سلبه عنه؟ يصح سلبه عنه. إذن هو ليس حقيقيا، فالوضع للأخص وليس للأعان. يعني رددنا كلا التفصيلين عن صاحب الفصول وعن الشهيد الثاني بمن ردنا؟ بصحة السلب. قال كما لا يتفاوت في صحة السلب عنه، يعني عن من؟ عن المنقضي عنه التلبس، لا فرق بين تلبسه بضد المبدأ، يعني كان قائما ثم جلس، كان نائما ثم استيقظ، لها ضد، وبين عدم تلبسه بمن؟ بضد المبدأ، كالضارب الذي انتهى عنه الضرب ولم يتلبس بضد آخر. نحن لا نفرق بينهما خلافا علما، هذا تعريض بمن؟ تعريض بكلام الشهيد الثاني. هذا الكلام مو صحيح. لماذا؟ الرد لما عرفت من وضوح صحته. صحة من؟ صحة السلب مع عدم التلبس أيضا. يعني شنو عدم التلبس؟ عدم التلبس مو المنقضي، لا، عدم التلبس مقصودنا عدم التلبس بالضد. حتى في صورة عدم التلبس بالضد يصح السلب، يصح سلبه. وإن كان صحة السلب مع التلبس بالضد أوضح. ليش أوضح؟ بعد واضح لأنه تلبس بالضد فسلبه أوضح. لكن إذا لم يتلبس بالضد فأيضا يصح سلبه. وإذا صح سلبه إذن الاستعمال مجازي، إذن هو ليس موضوعا له، إذن الوضع
للأخص. ومما ذكرنا يعني من صحة السلب عن الفرد المنقضي عنه المبدأ ظهر حال كثير من التفاصيل وعدم صحتها. طبعا بعض التفاصيل مرت وبعض التفاصيل ستأتي. مثلا قول بالتفصيل مر عن الفاضل التوني حيث فرق بين المبادئ الفعلية وبين كونها شنو من الأمور الشأنية أو الحرف والصناعات والملكات. فقال إذا كانت من الأمور الفعلية فهي موضوع شنو للأخص، أما إذا من الشأنيات أو الحرف والصناعات أو الملكات فهي في الأعم. الجواب نفس الجواب في الملكات والحرف والصناعات وغير ذلك والشأنيات. يصح السلب أو لا يصح السلب؟ يصح السلب، إذن هي ليست موضوعة للعام. وكذلك منهم من فرق بين كون المشتق محكوما به أو محكوما عليه، يعني بين كونه شنو موضوعا وبين كونه محمولا. إذا كان موضوعا كقوله مثلا السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما، هنا يكون حقيقة في الأعم. أما إذا كان محكوما به يعني محمول، نقول زيد سارق، فهذا يحمل شنو موضوع للأخص وليس للأعام. بعضهم فرق بين المبادئ القارة والمبادئ السيالة، قال إن كان المبدأ من المبادئ السيالة كالمشي والتكلم فالمشتق حقيقة في الأخص. أما إذا كان المبدأ من المبادئ القارة فيكون المشتق حقيقة في الأعام. ومنهم فرق بين كذا وكذا، هناك تفريقات عديدة يقول المصنف فلا نطيل بذكرها على التفصيل الذي ذكرناه. لحد الآن بينا القول بالوضع للأخص وبينا القول بالتفصيل. أما القول الثالث وهو القول بوضع المشتق للأعم من المتلبس في الحال بالمبدأ ومن انقضى عنه التلبس. في كليهما يكون الإطلاق والاستعمال حقيقيا. استدلوا عليه بجملة من الأدلة. الدليل الأول هو التبادر. قالوا حينما نطلق المشتق ونقول زيد ضارب، فماذا يتبادر من كلمة ضارب؟ يقول يتبادر الأعم، يعني هو شامل للفرد المتلبس فعلا أو الفرد الذي انقضى عنه التلبس. فالدليل الأول هو التبادر، ما يتبادر إلى أذهاننا عند الإطلاق هو الأعم، والتبادر علامة الحقيقة. الجواب يقول المصنف قد عرفت في المطلب السابق أننا ذكرنا أن المتبادر هو خصوص المتلبس وليس هو الأعم. فهذه دعوة مقابل دعوة، يعني كأنه كالقضايا الوجدانية وأحكام العقل العملي التي هي أمور ليست مبرهنة. واحد يقول هذا أمر حسن، الآخر يقول له أدرك بوجداني أنه أمر قبيح. كما في قضية العقاب في مورد الاحتمال. المشهور مثلا قالوا بأن العقاب مع عدم البيان قبيح، وهذا هو مثل قاعدة العقاب بلا بيان.
أما السيد الشهيد محمد باقر الصادق فاختار أنه لا، العقاب مع عدم البيان يعني في حالة الاحتمال هو حسن وليس قبيحا، وأسماه بمثلة حق الطاعة. إذن أي الدعويين هي الصحيحة؟ أي الدعويين يمكن إقامة البرهان عليها؟ الجواب لا يمكن إقامة البرهان، لأن كل منهما تتعلق بالحسن والقبح. أحكام العقل العملي وأحكام العقل العملي وجدانية استظهارية لا يمكن البرهنة عليها، وإنما هي مجرد يذكرون لها شواهد ومؤيدات ومنبهات للوجدان. التبادر كذلك، يعني القول الأول يدعون أن التبادر علامة على الأخص، أن المتبادر هو الأخص خصوص المتلبس. أما القائلون بالأعم يقولون المتبادر ما هو؟ هو الأعم من المنقضي ومن المتلبس. إذن أي الدعويين يمكن إقامة البرهان عليها؟ لا يمكن إقامة البرهان. ولذلك نقول دعوى المتخاصمين التبادر هي حجة على كل منهما ومن قلده. يعني أنت مثلا من قلد الآخر، تبادر المتلبس يعتبر ملزم بالنسبة إليه، أما بالنسبة لنا لا بد أن نحقق وندقق ونراجع لنرى أنه في استعمالات المشتق ماذا يتبادر؟ هل يتبادر خصوص المتلبس أم يتبادر الأعام؟ لذلك هذه دعوة مقابل دعوة. قال القول بوضع المشتق للأعام حجة، يعني الدليل القول بعدم الاشتراط. يعني شنو عدم الاشتراط؟ يعني عدم اشتراط خصوص التلبس. إذا لم نشترط خصوص التلبس بعبارة أخرى، يعني القول بالأعام دليل القول بعدم الاشتراط أي القول بالأعام وجوه. الأول التبادر، يعني التبادر للأعام وهو علامة الحقيقة. الجواب وقد عرفت أن المتبادر هو خصوص حال التلبس وليس هو الأعام. قلنا هذا في الحقيقة مورد برهاني، هذه دعوة مقابل دعوة. طبعا إذا نريد نفصل المطلب أكثر أو نوضحها بطريقة ثانية نقول القائلون بالأعام على صنفين. الصنف الأول قائلون بالاشتراك اللفظي كالمحقق القمي، والصنف الثاني قائلون بالاشتراك المعنوي. أما القائلون بالاشتراك اللفظي، يعني شنو الاشتراك اللفظي؟ يعني لفظ المشتق موضوع بوضع للمتلبس وموضوع بوضع آخر للفرد المنقضي. وعلى هذا القول بالاشتراك اللفظي لا معنى للتبادر، إذ عند إطلاق اللفظ يكون اللفظ شنو؟ مجملا كإطلاق لفظ عين، لأن تعيين أي المعنيين يحتاج إلى قرينة، فإذا أطلق المشتق صار مجملا، فأين هو التبادر؟ أما على القول بالاشتراك المعنوي، القول بالاشتراك المعنوي لدينا وضع واحد، والوضع الواحد لا إجمال فيه. حينئذ نجيب بجواب مصنف أنه بناء على الاشتراك المعنوي أنتم تدعون التبادر للأعم، نحن في قبال ذلك ندعي التبادر للأخص. هذا هو الدليل الأول مع رد. الدليل الثاني القائلون بالأعم قالوا إذا نظرنا إلى بعض المشتقات كمضروب ومقتول ومكتوب ومصنوع ومنسوج وغير ذلك،
نرى أنها تصدق حين التلبس وتصدق بعد انقضاء التلبس. فمثلا نعبر عن زيد الذي قتل يوم أمس، شو نسميه اليوم؟ مقتول. وعامر الذي هو قاتل يوم أمس وانتهى القتل، الآن شو نسميه؟ نسميه قاتل. سيصح إطلاق المشتق وهو القاتل أو المقتول أو الضارب أو المضروب على الذات وإن انقضى تلبسها بالمبدأ. وصحة الإطلاق والحمل علامة على الحقيقة. إذن هو موضوع له، يعني موضوع للفرد المنقضي. والعكس صحيح اللي هي صحة السلب، أنه هذا الإنسان الذي ضرب يوم أمس أو قتل يوم أمس، هذا اليوم نستطيع أن نسلب عنه هذه الصفة، فنقول زيد ليس مضروبا وزيد ليس مقتولا. يصح السلب أو لا يصح السلب؟ نحن ادعينا أصحاب القول بالأخاص صحة السلب، وجعلنا صحة السلب علامة على المجازية، ولكن القائلين بالأعم يقولون لا يصح السلب. زيد الذي ضرب يوم أمس لا تستطيع أن تشير إليه اليوم وتقول زيد ليس مضروبا، لا، هو زيد مضروب. إذن يصح السلب أو لا يصح السلب؟ لا يصح السلب. وإذا كان لا يصح السلب فهذا الاستعمال حقيقي لو مجازي؟ حقيقي. كذلك مثلا حينما نطلق على الإمام الحسين سلام الله عليه قتيل العبرات، قتيل العبرات، الإمام الحسين سلام الله عليه قتل قبل أكثر من 1000 سنة، زين إطلاقنا اليوم عليه قتيل العبرات، هذا راح يصير إطلاق حقيقي، ولذلك لا يصح سلبه. يعني لا تستطيع أن تقول الإمام الحسين سلام الله عليه ليس قتيل العبرات. هذا السلب يصح أو لا يصح؟ لا يصح. وإذا لم يصح السلب إذن هذا الاستعمال هو استعمال حقيقي. وإذا كان استعماله حقيقيا هذا يعني أن المشتق موضوع للأعان لمن كان متلبسا بالقتل ومن انقضى عنه التلبس ولو بعد 1000 سنة. إذن الدليل الثاني على القول بالأعان هو صحة الحمل وعدم صحة القول. الثاني عدم صحة السلب في الفرد الانقضائي في مضروب ومقتول عمن انقضى عنه المبدأ، مع أن المبدأ انقضى عنه، لكن مع ذلك إلى يومنا هذا نسميه قتيل أو نسميه مقتول أو نسميه مضروب وهكذا. فالوضع إذن للأعان. وفيه الجواب المصنف يقول مع الأسف، يعني مضمون كلامه مو يصرح، مع الأسف وقع الخلط بين معنيين. شلون وقع الخلط بيننا؟ لأن المشتق يطلق ويراد منه أحد معنيين. المعنى الأول هو المعنى المصدري، وهو نفس الحدث الذي يحصل في لحظة زمانية ثم ينقضي. فالضرب بالمعنى المصدري ما هو؟
هو هذه الحركة، أن يرفع الإنسان يده ويضرب غيره في لحظة، في ثانيتين أو 3 ثواني أو دقيقة. المهم الضرب هو نفس فعل الضرب الذي حصل في فترة معينة. أو القتل، طبعا أمثلتنا ما شاء الله نشجع على العنف، كله ضرب وقتل. أو القتل اللي هو شنو يحصل؟ مثلا برفع السيف وضربه في هذه اللحظات والثواني، أو بإطلاق النار عليه في هذه اللحظات والثواني. هذا القتل ينتهي أو لا ينتهي؟ ينتهي خلال لحظات. هذا هو المعنى المصدري. إذن ما هو المعنى المصدري؟ هو الحدث الذي يقع في مدة زمانية وينقضي. أما المعنى الثاني هو المعنى الاسم المصدري، معنى اسم المصدر وليس المعنى المصدري، وهو نتيجة المصدر وأثر المصدر والمسبب عن المصدر. مثلا المصدر هو القتل، زين ماذا يترتب على القتل؟ زهوق الروح ومفارقة الروح للبدن. هذه النتيجة وهي مفارقة الروح للبدن، هذه بمعنى مصدري لو معنى اسم مصدري؟ هاي معنى اسم مصدري. والمعنى الاسم المصدري لا ينقضي ولا ينتهي، بل يبقى وصالح للاستمرار إلى آلاف السنين. يعني مثلا لو قتل زيد قبل 1000 سنة، القتل الذي حصل في ذلك اليوم في 5 دقائق ذاك معنى مصدري. زين ماذا ترتب عليه؟ ترتب عليه موته وزهوق روحه ومفارقة روحه لبدنه. هذا الأثر باق إلى يومنا هذا، باق مستمر. زين إذن لدينا معنى مصدري وهو ينتهي به التلبس في لحظات، ومعنى اسم مصدري وهذا لا ينتهي به التلبس وإنما يبقى التلبس دائما. زين إذا اتضح ذلك نقول حينما ترون أيها القائلون بالأعم أن مضروب ومقتول لا يصح سلبه، هذا إذا كان مضروب ومقتول بأي معنى؟ بمعنى اسم المصدر. إذا كان بمعنى اسم المصدر فهو لا يصح سلبه. لماذا لا يصح سلبه؟ لأن التلبس انقضى أو لم ينقضي. التلبس ما زال موجودا، وإذا كان التلبس ما زال موجودا فالاستعمال حقيقي، والسلب ممكن أو غير ممكن؟ غير ممكن. وهذا يضرنا لو ما يضرنا؟ هذا ما يضرنا، هذا استعمال للمشتق في المتلبس، ونحن نقول هو حقيقة في خصوص المتلبس. أما ما نقوله نحن من صحة السلب في مضروب ومقتول وغير ذلك، فالمقصود منه شنو؟ المعنى المصدري، لأن زيد تلبس بالقتل في لحظات، القتل بالمعنى المصدري. أما الآن هو متلبس بالقتل بالمعنى المصدري أو ليس متلبسا؟ ليس متلبسا، فنقول ليس قاتلا أو ليس مقتولا. إذن ما ترونه من عدم صحة السلب في مضروب ومقتول، هذا إذا أريد منه معنى قابلا للاستمرار، وهو ما أسميناه باسم المصدر. أما لو كان المراد هو اسم المصدر، أما لو كان المراد هو معنى المصدر، المعنى المصدري،
فعند الانقضاء يصح سلبه، ولذلك يعتبر استعمالا مجازيا. هذا واضح إن شاء الله. ولكن أكو نقطة خلنا شوية ندقق بها. كلامنا عن الإطلاق المجازي أو الإطلاق الحقيقي في الفرد المتلبس وفي الفرد المنقضي، كلامنا ناظر علما إلى هيئة المشتق أم مادة المشتق. كلامنا كله منذ البداية إلى يومنا هذا. قلنا بالبداية حددنا قلنا كلامنا ليس في المادة، وإنما كلامنا في الهيئة. المادة لا علاقة لنا بها. وهذا المعنى الذي ذكرناه قبل قليل، الذي تارة لا يصح سلبه إذا كان بمعنى الاسم المصدري، وتارة يصح سلبه إذا كان بالمعنى المصدري. هذا راجع للمادة ولا للهيئة؟ هذا راجع للمادة. حينما نقول مقتول، يعني منين مأخوذة هاي مقتول؟ من القتل. زين القتل ماذا أريد منه؟ اسم المصدر لا المصدر. إن كان اسم المصدر لا يصح سلبه، إن كان المصدر فيصح سلبه. فخلافنا في الهيئة بينما الاختلاف بين المصدر واسم المصدر إنما في المادة. فعدم صحة السلب التي استدللتم بها ليست راجعة إلى الهيئة، وإنما هي راجعة إلى المادة. وإذا لاحظنا المادة الاستعمال حقيقي لو مجازي في اسم المصدر. الاستعمال احنا قبل شوية قلنا في اسم المصدر استعماله راح يصير حقيقي، لأن أثر المصدر مستمر، يعني فرد متلبس. هذا بلحاظ الهيئة استعمال حقيقي. لكن إذا لاحظنا نفس المادة راح يصير مجازي لو حقيقي. اسم المصدر راح يصير مجازي. ليش مجازي؟ بعلاقة السببية والمسببية، لأن المصدر هو السبب واسم المصدر هو المسبب، فنطلق لفظ المصدر على المعنى المترتب عليه وهو اسم المصدر. يعني اللفظ الموضوع للسبب أطلقناه على المسبب، وهذا استعمال مجازي. هاي صارت النقطة واضحة. إذا لاحظنا المادة فالاستعمال راح يصير مجازي، لكن كلامنا وين؟ في الهيئة. وفيه أن عدم صحة السلب في مثلهما، يعني شنو مثلهما؟ يعني مضروب ومقتول ومصنوع ومكتوب، إنما هو لأجل أنه أريد من المبدأ معنى يكون التلبس به، يعني بذلك المعنى باقيا في الحال. يعني شنو المعنى المصدري لو اسم المصدري؟ اسم المصدري. ولو مجازا، يعني شنو ولو مجازا؟ هذا تصرف في المادة بعلاقة السبب والمسبب. المصدر سبب واسم المصدر مسبب، فيكون الإطلاق مجازيا. ولكن إذا ذهبنا إلى الهيئة التلبس ما زال باقيا، وإذا كان التلبس ما زال باقيا فالإطلاق حقيقي. ولذلك يقول: وقد انقدح في بعض المقدمات أن التفاوت في المادة يؤثر على محل بحثنا أو لا يؤثر. في المقدمة الرابعة قلنا في الرد على تفصيل الفاضل التوني، قلنا الاختلاف في المواد لا يؤثر على محل البحث والنزاع، لأن محل بحثنا هو
عن الهيئة وليس عن المادة، وهذا الاختلاف الذي تذكرونه إنما هو للمادة. وقد انقدح من بعض المقدمات السابقة كالمقدمة الرابعة أنه لا يتفاوت الحال فيما هو المهم في محل البحث والكلام ومورد النقض والإبرام. لا يتفاوت الحال باختلاف ما يراد من المبدأ. هاي كلمة اختلاف تتعلق بالتفاوت. لا يتفاوت الحال في المقام، لا يتفاوت بمن؟ هنا اختلاف طبعا بدون الباء لا معنى لها، أكون نضيف لها باء. لا يتفاوت الحال فيما هو المهم في محل البحث والكلام ومورد النقد والإبرام، لا يختلف ولا يتفاوت باختلاف ما يراد من المبدأ. يعني شنو الهيئة ولا المادة؟ المادة. يعني لا يتأثر باختلاف المادة، باختلاف ما يراد من المبدأ، يعني المادة في كون ذلك المعنى المراد من المادة حقيقة أو مجازا. هذا ما يأثر على محل كلامنا، لأن هذا راجع إلى المادة وكلامنا في الهيئة. زين. طبعا ولا يوجد تلازم بين التصرف في المادة والتصرف في الهيئة. يعني وإن كان التصرف في المادة هو تصرف مجازي، لكن إطلاق الهيئة يكون إطلاقا حقيقيا. هذا إذا أريد اسم المصدر. وأما لو أريد منه، يعني من المبدأ نفس ما وقع على الذات. يعني شنو؟ يعني المعنى المصدري نفس الحدث الذي وقع على الذات مما صدر عن الفاعل في فترة زمنية معينة محددة. زين. هنا المصدر طبعا هذا الكلام تقدم منه. إذا لاحظنا نفس المصدر انقضى عنه التلبس أو لم ينقضي عنه التلبس؟ المعنى المصدري انقضى التلبس. زين. ما بعد التلبس بعد انقضائه بأسبوع أو شهر أو سنة، إذا أردنا إطلاق المشتق على هذه الذات التي كانت متلبسة بالمبدأ، زين هذا إطلاق حقيقي لو مجاز؟ قلنا أكو حالتين. إن كان الجري والإسناد بلحاظ حال التلبس فيكون حقيقيا بلا خلاف. يعني نقول زيد كان ضاربا يوم أمس، هذا قلنا استعمال حقيقي أو مجازي؟ هذا حقيقي بالإجماع. أما لو قصد من الجري والإسناد في الحال الآن مع أن التلبس في الماضي، هذا ايش راح يصير؟ استعمال مجازي. لذلك يقول وأما لو أريد منه نفس ما وقع على الذات مما صدر من الفاعل فإنما لا يصح السلب إذا كان الاستعمال حقيقي. ومتى يكون حقيقيا؟ بلحاظ حال التلبس. فيما لو كان يعني الجري والإسناد بلحاظ حال التلبس والوقوع كما عرفت سابقا. عرفت أنه شنو؟ حقيقي وليس مجازي إذا كان بلحاظ حال التلبس. يعني سيتطابق الجري والإسناد مع حال التلبس، وإن اختلفا مع النطق والتكلم فهو استعمال حقيقي بلا إشكال. زين. لا بلحاظ الحال أيضا. يعني شنو لا بلحاظ الحال؟ يعني أن عدم صحة السل إنما تصح، لا يصح السل إذا حملنا وأجرينا بلحاظ حال التلبس، لا بلحاظ الحال يعني زمان التكلم، لا بلحاظ زمان التكلم أيضا.
يعني إضافة إلى حال التلبس. يعني لو جعلنا الجري والإسناد بلحاظ التلبس وحال التكلم، فهنا ايش راح يصير عندنا؟ اطلاق مجازي، فيصح السلب او لا يصح السلب؟ يصح السلب لوضوح صحة ان يقال انه يعني زيد ليس بمضروب الان، اذا صح السلب، يعني بلحاظ حال التكلم صح السلب، بل كان مضروبا، اذا صح السلب بلحاظ حال النطق، وإن كان لا يصح السلب بلحاظ حال التلبس. وهذا هو الذي نقوله، هذا ليس أمرا بضدنا. إذن هذا الدليل الثاني ليس صحيحا. الدليل الثالث، طبعا نذكر فقط الدليل، فقط الدليل، هو الاستدلال بقوله تعالى: لا ينال عهدي الظالمين، في قصة إبراهيم سلام الله عليه: إني جاعلك للناس إماما، قال ومن ذريتي، قال لا ينال عهدي الظالمين. الإمام الصادق سلام الله عليه استدل بهذه الآية وبصفة الظلم على بطلان خلافة الأول والثاني والثالث، يعني هم ظالمون فلا يستحقون الإمامة. أما الصغرى هم ظالمون، الإمام طبقها على عبادة الأصنام، يعني أغلب حياتهم إن لم يكن كل حياتهم قد قضوها بمن؟ بعبادة الأصنام. الآن بعد أن أسلموا، سواء كان إسلام ظاهري أو كان إسلام حقيقي، بعد أن أسلموا الإمام يقول لا يستحقون الإمامة لأنهم، مضمون الرواية يعني ما نصرح لنا، لأنهم ظالمون، فأطلق عليهم لفظ الظالم بلحاظ من؟ بلحاظ ما كان وهو عبادة الأصنام. يعني أطلق على الفرد المتلبس أم الفرد المنقضي؟ أطلقه على الفرد المنقضي، وهذا دليل على أن المشتق موضوع للأعان. قال الثالث: استدلال الإمام عليه السلام، طبعا تأسيا بالنبي صلى الله عليه وآله، كما عن غير واحد من الأخبار، يعني كما عن الإمام الصادق سلام الله عليه أنه قال: من عبد صنما أو وثنا لا يكون إماما. زين. واستدل بقوله تعالى: لا ينال عهدي الظالمين. استدل بمن؟ استدل بهذه الآية على عدم لياقة من عبد صنما أو وثنا، عدم لياقته لمنصب الإمامة والخلافة، طبعا تعريضا بالأول والثاني والثالث، تعريضا بمن تصدى لها ممن عبد الصنم مدة مديدة. ومن الواضح توقف ذلك الاستدلال من قبل الإمام على انطباق لفظ الظالم أو من عبد صنما عليهم، كونه عابد للصنم، زين، صدقه عليهم الآن حينما تلبسوا بالخلافة، هذا إنما يتم على القول بالأعان، لذلك نسميه ظالم الآن، عابد للصنم الآن، هذا على القول بالأعان. وإلا لو قلنا بالأخص فهم الآن ظلم أو ليسوا ظلم؟ ليسوا ظلم، انقضى عنهم. لذلك يقول: ومن الواضح توقف ذلك على كون المشتق موضوعا للأعان. وإلا يعني شنو إلا؟ لو لم يكن موضوعا للأعان بل كان موضوعا للأخص، لما صح التعريض بمن تصدى للخلافة ممن قد عبد الصنم سابقا. لماذا لا يصح التعريض؟ لأن التلبس انقضى عنه، فإطلاقه عليه يكون إطلاق مجازي، والإمام لا يستدل بالإطلاق
المجازي. يقول وإلا لما صح التعريض لانقضاء تلبسهم بالظلم وعبادتهم للصنم حين التصدي للخلافة. والجواب جوابنا نذكر ملخص والتفصيل يأتي أن هذا الاستدلال من قبل الإمام لا يتوقف على القول بالأعم، بل هذا الاستدلال يتم حتى على القول بالأخص، وتوضيح ذلك يحتاج إلى مقدمة تفصيلية تأتينا في الدرس القادم. والجواب منع التوقف على ذلك، يعني على ماذا؟ على الوضع للأعم، بل يتم الاستدلال ولو كان موضوعا لخصوص المتلبس، وتوضيح ذلك يتوقف على تمهيد مقدمة وهي تأتي. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. ما تذكر خلينا نصور بعد زين يعني ما المقدمة راح تقدمها الله يبارك. الله يبارك. ونسيت اجيبه.